في الحلقه اللي فاتت جبت لمحمد كلامه اللي بيقول فيه من وافق الجهميه في مساله واحده كان جهميا. اهل السنه من قبل كانوا يقولون من وافق الجهميه في مساله كان جهميا. فمحمد عشان يهرب من الفضيحه عمل ايه؟ ادانا الابديت الجديد. قال في رده الاخير انا لما قلت من وافق الجهميه في مساله كان جهميا كنت بقصد من وافقهم في مساله من مسائل الاصول مش الفروع. لان ما اقول وافق الجهميه الا وانا اتكلم عن اصول منهجهم وليس عن فروعها. يبقى حسب كلام محمد الجديد من وافق الجهميه في مساله واحده من مسائل الاصول كان جهميا. طيب انا جبت لكم اصول الجهميه من كلام محمد شمس نفسه. الا ان هناك فروق بين الجهميه الاوائل والمعتزله والاشعريه والماتريديه. هذه الفروق خلافات داخل حياض اهل البدع، في داخل بيت اهل البدع. يفصل فيها ويفرق بينها، إلا أن هذا لا ينفي عنهم التجهم، فأصولهم واحدة. والأصل الذي بنوا عليه كل ضلالاتهم أو أكثر ضلالاتهم أنهم يعتبرون أن إثبات الصفات لله سبحانه وتعالى يكون تجسيما، وأنه إذا ثبت التجسيم في حق الله سبحانه وتعالى يكون حاشاه مخلوقا. بيقول أصول الأشاعرة والجهمية واحدة، والأصل اللي بانوا عليه ضلالاتهم إنهم بيعتبروا إثبات الصفات تجسيما. تمام؟ يعني القول بإن إثبات الصفات تجسيم ده أصل من أصول الجهمية. ومن وافق الجهمية في مسألة من مسائل الأصول كان جهميا حسب آخر أبديت لك يا محمد. طب ليه لما ابن الجوزي وافقهم في مسألة من مسائل الأصول حسب كلامك طبعا ما سميتوش جهمي ولا سميته أشعري يا محمد؟ تعال نوريك الخرم المنهجي بتاعه. ابن عبد البر كان بيقول إن الله عز وجل على العرش بدليل إنه ينزل إلى السماء الدنيا. فابن الجوزي بيقول إيه عنه؟ وهذا كلام جاهل بمعرفة الله عز وجل، لأن هذا استسلف من حسه ما يعرفه من نزول الأجسام فقاس صفة الحق عليه، فأين هؤلاء واتباع الأثر؟ ولقد تكلموا بأقبح ما يتكلم به المتأولون ثم عابوا المتكلمين. وابن الجوزي بيقول برضو يا محمد في الصفات عجبت من أقوام يدعون العلم ويميلون إلى التشبيه بحملهم الأحاديث على ظواهرها. وابن الجوزي يا محمد عنده كتاب اسمه دفع شبه التشبيه بأكف التنزيه، وفكرة الكتاب يا محمد قايمة على إن إثبات الصفات تجسيم وتشبيه بالمخلوقين. يعني ابن الجوزي وافق الجهمية في مسألة من مسائل الأصول حسب كلامك يا محمد اللي لسه سامعينه بلسانك. يبقى حسب الأبديت الجديد مفيش حاجة اتغيرت يا محمد، لسه منهجك مخروم يا حبيبي. بتقول من وافق الجهمية في مسألة من مسائل الأصول كان جهميا، وبتقول اعتبار الإثبات تجسيم أصل من أصول الجهمية، وبتقول الأشاعرة والجهمية أصولهم واحدة، وبتقول في نفس الوقت إن ابن الجوزي مش أشعري. كل ما أزنقك تعمل أبديت وامشي معاك على الأبديت الجديد أزنقك برضه. أنا بقيت حاسس إن مش بكلم محمد شمس، أنا بكلم نسخة ويندوز. العجيب إن محمد بيقول لي لو فاكر إن ابن الجوزي هيكون أشعري عشان أول بعض الصفات فخليك في اللي تحسنه يا حسام. إذا كنت تظن أن كل من أول صفات وابن الجوزي لازم يكون أشعري كلامي ما تفهمه كذا، لا خليك بالأشياء التي تحسنها. لا يا محمد أنا عايزك أنت اللي تروح لشيخك الخليفي وتقول له كده، عشان الخليفي بيقول إن ابن الجوزي جهمي في باب الصفات، فخليه بقى هو يتكلم فيما يحسن حسب قاعدتك. طبعا أنا مش شايف ابن الجوزي جهمي ولا حاجة، أنا كنت بس بطبق عليك قاعدتك عشان أبين فصامة. إحنا خلاص عرفنا الناس الخدعة وهيروحوا يشوفوا المقاطع كاملة بسياقها عشان ما تشتغلهمش تاني. العجيب يا أخي إن الخليفي زي ما شفنا بيقول عن ابن الجوزي جهمي في باب الصفات، ومع ذلك مش هتلاقي الخليفي بيهاجم محمد زي ما بيهاجم غيره، مع إن محمد بيقول إن ابن الجوزي مش أشعري. مش هتلاقي الخليفي بيهاجم محمد في الموضوع ده عشان الأدوار متوزعة صح، واحد بيقوم بدور الشرس الواضح والتاني الواجهة الإعلامية اللي بتستلزم المراوغة وشوية تقية، والنتيجة زي ما شفنا فصام منهجي. ومن باب الإنصاف محمد شاطر إعلاميا في الترويج لنفسه، شماغ ومكتبة وراه، شوية شروح ركيكة لكام كتاب بتدخل على العوام الغلابة، زائد موقع رسمي على الإنترنت، مع انتشار على يوتيوب بالتعليق على اي ترند ولو كان سلحفه ماشي على الشط، مع كام عباره رنانه زي تراث محمد شمس الدين العلمي. والواقع ان المستوى زي ما انتم شايفين مستوى طويل بعلم منهجه مخروم، والتاني قاعد طول اليوم على المكتبه الشامله يجيب اي اثار ويرزعها وينزلها على الامام فلان والامام علان، وهذا مبتدع وهذا جهمي وهذا بتنجان. عالم فاضيه. الشباب غرقان في علمانيه ونسويه والحاد، وهم مصورين لك المشكله ان المسلمين قاعدين في الشوارع عمالين يتخانقوا هو النووي قال ربنا له يد ولا لا. دلوقتي اول ما يسمعوا الكلمتين دول هيطلعوا يقولوا لك اتهونوا من صفات الله ويعيطوا عشان يحافظوا على ما تبقى من قطيع.